السلام عليكم، مرحبا بكم على قناتكم فواتورا ديزاد، القناة المتخصصة بالسيارات المستعملة. في فيديو اليوم جبنا مجموعة من السيارات مع المعروضة للبيع في السوق من موقع واد كنيس. اخترنا لكم التي يتراوح سعرها بين 87 حتى 130 مليون سنتيم. قبل ما نبدأ في عرضها عليكم نرجو منكم أن تشتركوا معنا وألا تبخلوا علينا بالضغط على زر الإعجاب. على بركة الله وبدون إطالة نبدأ في عرض السيارات التي اخترنا لكم لهذا اليوم. طوموبيل رقم 1 أوبال كورسا 2009 كولور غريز. هذا الطوموبيل فيها موتور ديزل 1.3 سي دي تي بقوة 90 حصان، لابواط فيتاس نتاعها مانويل ولاكاد غريز صافية. هاد الكورسا ماشية 111,000 كيلومتر، فيها لا كليماتيزاسيون، لابياس، لو اس بي، رادار دو ريكول، لا ديريكسيون اسيستي، لي فار اونتي برويار. صاحب هاد الطوموبيل من ولاية برج بوعريريج، يكون السيارة الكيلومتراج نتاعها ريال، ما فيهاش صبيغة، فيها شوية فارني، ساموه فيها 105 ملايين سنتيم. رقم 2 فولكسفاغن بولو 2008 كولور غريز. فيها موتور إيسانس 1.2 بقوة 70 حصان، لابواط فيتاس مانويل ولاكاد غريز نتاعها صافية. هاد البولو ماشية 116,000 كيلومتر. بالنسبة لي زوبسيون فيها لا كليماتيزاسيون، لابياس، لو اس بي، لا ديريكسيون اسيستي، لي روتوفيزور الكتريك، لي فار اونتي برويار، لالارم، لي فار زينو، لي جونطالياج، إلي فيتر إلكتريك. هاد البولو مقسنطينة ساموها 128 مليون. طوموبيل رقم 3 سوزوكي سيليريو 2014 كولور غريز. فيها محرك إيسانس 1.0 بقوة 68 حصان، لابواط فيتاس مانويل، لاكاد غريز صافية، والكيلومتراج نتاعها ماشية 89,000 كيلومتر. فيها لا كليماتيزاسيون، لابياس، لو اس بي، لا ديريكسيون اسيستي، لي فار اونتي برويار، لي فيتر الكتريك. سيليريو هادي من قسنطينة، يكون صاحبها طالب 130 مليون ويكون بريفيكسي. سيارة رقم 4 سيات إيبيزا أني 2013 كولور بلانش. الموتور تاع هاد الإيبيزا إيسانس 1.4 بقوة 85 حصان وماشي 200,000 كيلومتر، لابواط فيتاس مانويل، لاكاد غريز صافية. هاد الطوموبيل فيها لا كليماتيزاسيون، لابياس، لو اس بي، لا ديريكسيون اسيستي، لي روتروفيزور الكتريك، لي فار اونتي برويار، لي جونطالياج، لي فيتر الكتريك. السيارة متواجدة بولاية سيدي بلعباس، ساموها 128 مليون سنتيم. طوموبيل رقم 5 سوزوكي ألتو 2013 لا كولور تاعها غريز. هاد السيارة فيها محرك إيسانس 1.0 بقوة 68 حصان وماشية 157,000 كيلومتر، لابواط فيتاس نتاعها مانويل ولاكاد غريز صافية. هاد الألتو فيها لا كليماتيزاسيون ولابياس. من ولاية البليدة، طالب صاحبها 87 مليون ويكون بري نيغوسيابل. السيارة رقم 6 كيا بيكانتو 2011 كولور غريسوري. هاد الطوموبيل فيها موتور إيسانس 1.2، لابواط فيتاس نتاعها مانويل، لاكاد غريز صافية وماشية 157,000 كيلومتر. يكون صاحب هاد البيكانتو عطاوه 125 مليون سنتيم. طوموبيل رقم 7 فورد فيستا تيتانيوم أني 2010. هاد الفورد الموتور نتاعها ديزل 1.4 تي دي سي بقوة 68 حصان، لابواط فيتاس مانويل، لا كولور بلانش، لاكاد غريز صافية. ماشية 197,500 كيلومتر. توت اوبسيون. يكون صاحب هاد السيارة من ولاية تيبازا، لي باي و لي بلاك مبدلين جداد.
لا بانتور فيها 3 راكور خفاف مخدومين. لا فواتور ديالو بروبر بزاف، ساموه فيها 102.5. السيارة رقم 8 شيفرولي سبارك لايت ال اس اني 2012. لا كولور نتاعها بلونش وفيها موتور ايسونس 1.0 بقوة 68 حصان، ماشية 136,200 كيلومتر. لاباط فيتاس تاع سبارك مانويل ولا كالكريز نتاعها صافية وراهي لا توت اوبسيون. صاحب هذه السيارة من ولاية الجزائر العاصمة، يكون السيارة براسك جديدة، تخصها واحد لاجونط برك، ساموه فيها 105 ملاين سنتيم. طوموبيل الاخرى بيجو 208 اكتيف اني 2013 كولور بلانش، فيها موتور ايسونس 1.2 في تي بقوة 82 حصان وماشية 200,000 كيلومتر. لاباط فيتاس تاع 208 مانويل ولا كالكريز نتاعها صافية و توت اوبسيون. صعب هاد السيارة من ولاية وهران، يكون زيرو بانتور، فيها برك شوية كشار في الفارني، ساموه 118 مليون سنتيم. في الاخير الاخوة الكرام، ما تنساوش اللي ما اشتركش يشترك معنا، وما تبخلوش علينا بالضغط على زر الاعجاب. وان اردتم معلومات اكثر عن هذه السيارات، اضغطوا على عنوان الفيديو تظهر لكم جميع الارقام، ارقام هواتف اصحاب السيارات. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.